بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم احتفل بيوم زكريا، وهذه فد مناسبة كلش عظيمة، وكل سنة وكل عام إن شاء الله يا ربي يحفظنا ويحفظكم ويحفظ الأهل والأقرباء والأصدقاء وأولادنا وأولادكم وكل الخيرين والطيبين بهذه الدنيا، وينجينا من كل شر وشدة وبلية يا رب العالمين. إن شاء الله يا رب يحفظ الجميع، وإن شاء الله يا ربي مقبولة عند رب العالمين، عند كل البشر مهما سوى أشياء بسيطة، مناسبة يعني حلوة واحد يتذكرها، وهذا هو المطلوب. إن شاء الله يا ربي الكل ينعم بالخير والسعادة والعافية والصحة وراحة البال، ويبعد علينا وعنكم كل شيء مو زين وكل شيء يعني يضرنا. إن شاء الله يا ربي رب العالمين دائما ويانا ويحفظنا من كل شر، وخاصة هالزلازل اللي دا تصير يا رب. إن شاء الله بردا وسلام على الكل إن شاء الله يا إلهي. هذا الاحتفال البسيط اللي أنا سويته، وإن شاء الله يا ربي مقبولة عند رب العالمين هذا الشيء، وعلى النيات يعني الإنسان واحد يسوي الأشياء البسيطة. إن شاء الله يا ربي يحفظنا ويحفظكم ويحفظ كل الطيبين، وكل عام الجميع بألف خير. ربي يوفقكم يحفظكم. هذه حلويات سويتها أني، وهاي الكيكة أيضا، فأني ما طلعتها كلها، طلعت جزء بسيط، لأن ليش أخليها بدون مجاملة، يعني هذا اللي واحد يقدر ياكله واحتمال ما ناكله يعني كله، فشي بسيط واحد يطلع على القدر. احنا نفرين يعني، ما يعني كل الزيادة علينا. إن شاء الله ربي يحفظكم ويوفقكم، وكل عام وانتم بألف خير وسعادة وعافية وراحة البال. إن شاء الله يا ربي السعادة والخير للجميع. يا زكريا حني علي، كل سنة وكل عام أنصب صينية، يتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أشوفكم إن شاء الله بفيديو لاحق. مع السلامة، الله معاكم.